ريال هيك 5 ريال هاي كثير عجوة حتى بابا 3 ريال خلص كثير كله 5 ريال هاي حاجة 5 ريال 5 ريال باي عجوة والله 5 ريال 5 ريال باي 5 ريال عجوة 10 ريال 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 ليلة 10 ريال شيل 5 ريال ختم شيل كله 5 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 10 ريال 5 ريال باي 5 ريال شيل يا ابوي شيل كله 5 ريال 5 ريال 5 ريال كله 5 ريال شيل يا ابويا اكل بعدين فلوس سوي اكل